السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم احنا بتاريخ 20/10، انا واخوي وحبيبي ابو عمر. تحياتي. تحياته هو من عدا تحياتي اني. طالع عندنا الصيد بالمكان اللي نصيد بيه يوميا، ف حبينا نصور لكم هذا المقطع ونشوفكم المكان اللي احنا نصور بيه ونصيد بيه. هذا المكان هو الروز. بعدنا شوف هاي الشبكة، هاي الذبذبة، شوف هاي الذبذبة. هاي قرب قرب علي. قطان. شو تقول لاخوتك ابو عمر؟ اقول لهم والله هذا المكان الحلو، طبعا مكان روعة والحمد لله يوميا خير من انا نطلع بيه السمك. اليوم صدنا هذا السمتي والقطان وسمك هواي بيه. هذا المكان يا اخوان بالروز، طبعا منكم بالروز، جماعة يقول لك لا مو بالروز، عمي بالروز. والدليل على الروز انه هذا البردي بردي الروز، فسموه برد الروز. هذا المكان بيه سمك خير من الله. يعني هسه احنا الصراحة قاعدين من قبل صلاة العصر ولحد الان اقول لكم السمك والخير اللي صدناه. لا لا عوفه عوفه، لا لا عوفه. لان والله هنا ينزل التشيز جوا، وهسه الحبل شوي عندنا راخي. والله لا ضمهن ضمهن، يلا يطرد عين اخوي. الحمد لله نشكر المتابعين والمشاهدين ومتابعين اخوي ابو عمر بالكادر الرواد، نشكر متابعيني الكرام. تحب تقول شيء يا ابو عمر؟ والله احب اقول اللي ضايج، وضايج من الدنيا، يعني من الدنيا كلها ضايج، بلي يجي بهالمكان هذا يجيب له شو اسمه يصور، بلي حتى لو انتحر لو يتخبر. ايش قد العمق صدق؟ 20 متر ابو اللقلق حافره. هذا الروز غير اكثر من 20 متر. ما شاء الله. انت ليش هذا بيلي بزوز؟ يعني البزي يحب نقر، يحب نقر. عافية. يحب نقر. السلام عليكم ورحمة الله. يحب نقر.